ادري قلنا نجيب بضاعة زبالة، بس مو هيجي. المطار يوما ما يطول يا اخي، مو درجه 10 هسه نفس الفلوس الدرجة الاولى. اربط يلا كون. شلون حجي؟ شنجيب حقك ان شاء الله. ليش حجي؟ كذاب. منو كذاب؟ كذاب كذاب حجي. كذاب حجي. كذاب. يا خضر على كيفك وياي، بس خلني افهمك. ايش بيك حجي؟ كذاب. من هو كذاب؟ انت كذاب. ليش؟ قبل يوم اشتريت منك هذا المطار. ايش بيه؟ قلت لي هذا مطار حرامي. ايه؟ طلع مو حرامي، صار يومين ما بايق شيء. ما صعد التانك شيء؟ خلاص ما صعد التانك، انه تريد يبوك. اوفقك ان شاء الله. بس اجتني كروه تعبانة احلها واتصل بيك. با حجي، هاي الكلاوات مو علي، تريد ترجع المطار ما يرجع، المباح لا يرجع. المطار حرامي. حجي اسمع. حرامي. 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 ده نسلمك ده نبيع لك، عقب حجي. المطار حرامي. كلت القلب راح ابدل لك اياه، يلا يا تاخذ شوف. يا تريد. هاي مطارات؟ اي. مال مي؟ اي مال مي، لعد مال شنو؟ هذا مطار حرامي؟ هذا منه؟ اي. اي حرامي. وهذا هم حرامي؟ هذا هم حرامي. هذا هم حرامي. صار ملل بالموضوع حجي، كلنا حرامية هذول. العصابة عصابة. من امه؟ مطارات. لا حول ولا قوة الا بالله. حجي راح انطيك واحد ببلاش، بس روح، بس فكني اخه من عندك. وينه؟ هذاك الرصاص راح انطيك اياه. هذا الرصاص ما مبين عليه حرامي هذا المطار. شو اطلع لك مثلا السوابق مالته، صفحة السوابق؟ الله ينتقم منكم ان شاء الله انتم تجار، مصيتوا دمنا انتم والله العظيم، من جنبكم سد الموصل راح يوقع علينا. حجاني شو علي؟ بضاعة زبالة، بس انتم زبالة وتجيبون بضاعة زبالة كلها صيني. لك حج احنا لكن من يقع الشعب؟ يقع منكم من المطار الحرامي الكبير اللي مصب دمنا. جيب هذا حجي، روح امشي من هنا. ابا امشي روح منا. يابا طلق لقاء بالمثل. ايش قال؟ نستاهل يا رب ونعيش. طرا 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 طرا. انجب هلقي. لا عيب.